هذا هو بوعمايرة ليكن نتوجنات. تخافش الشيخ، راهو جاي منا، راح يدخل من ما لقاش الدخلة، زيادة له القرعة. شوف كي نخرج نفتح لي دوكا الباب، دوك يعطيها. هرب حلوف بالحلوف.